السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم وماذا تعاودون؟ مرحبا بكم مرة جديدة في قصص سوزانا. وقصة اليوم قصة زوينة وغتعجبكم وشيقة، وتبعوها حتى الآخر حيت مولاتها محتاجة الرأي ديالكم، محتاجة العون باش تعرف اشنو دير، حيت اللي غادي تعاود عليها في قصتها هي واحد personnage كنشوفوه بزاف في حياتنا. ما كاينش شي واحد ما دخلش ليه واحد الفترة من حياته بحال داك ال personnage، ما كاينش شي حد ما كيعرفش شي حد شاف هذيك ال personnage. داكشي علاش شي حاجة top. كملوا معايا وما تنساوش قبل كل شيء جمجموا، علقوا، شيروا، فعلوا، اشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد، وقولوا لي حتى لقينا وقت تفرجتوا. تابعوني، انا بكم كنكبر وبلا بكم ما كاين والو. يلا بينا على القصة، يلا بينا على القصة. انا فايزه، عمري 25 عام، هذا عامي الاول د الزواج. انا وراجلي خدامين الحمد لله، وانا خدمتي زوينة وخدمته زوينة وحسن من خدمتي بألف درجه. والزوين في خدمتي ان عندي الوقت بزاف، كنبقى في الدار، عندي الوقت لراسي، لراجلي، لحياتي. وانا ماشي من داك النوع اللي كنجمع الفلوس بزاف او لا كنبغي نخسر على راسي، هو كذلك كيبغي يخسر على راسو. نعمه الله سبحانه وتعالى كنبغيوها تبان علينا. وبحكم اننا كنامنوا بواحد الحاجة ديال ان الربا راه حرب مع الله ورسوله، وغادي تخلينا ديما في المشاكل، وغتخلينا ديما في الصداع، وما غيكون عندنا حتى حاجة زوينة، وغنعيشوا stress حياتنا كاملين، واللي شديناه ما غاديش يكفانا. فقلنا علاش لا نبقاو نجمعوا بشوية بشوية ونسكنوا في دار الكرا في الاول ديال حياتنا. كاع الناس كيبداو بالكرا وغاديين وغاديين دقه دقه حتى كيحمل الواد. هادشي اللي درت انا وراجلي، كرينا واحد l'appartement زوينة في حي زوين وعايشين بخير الحمد لله. دهزناها ولا جهزناها من مجاميعو وعايشين الحمد لله والشكر لله، ما عندنا حتى مشاكل. حنا غاديين مع الريتم، كنتمناو وليدات وحنا غاديين. انا ما عنديش مشاكل في الخدمة، هو كذلك، فربي ميسر لنا لحد الان الامور، احنا غاديين. اراك اشنو غيتسلط عليا؟ غيسلط عليا سيدي ربي، وحاشا ربي واش يسلط عليا شي حاجة خايبة، ولكن قدري وهذيك النية ديالي الزايدة. واحد الجاره ساكنة تحت مني، يا العواد بالله، كتعرفني امتى جيت من الخدمة وكتطلع عندي تقولي عند الحواس غير كنعفط في الارض بحال انا ديناصور، كندير بوت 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 واقيلا. كتعرفني دورت الساروت كتطلع في الاول بدات معايا بالسلام وكي دايرة ولاباس وشحال زوينة وشحال متيوله وشحال هادي وشحال ديك. كتعرفوا بنادم من دوك اللي كيعجبهم يدخلوا في الهضرة وهكا. تدخلت لداري ولات بحال عايشه معايا، هي عندها وليداتها وراجلها وعادي. فكتجي تعاود ليا على راجلها وتقول لي دار ليا وفعل ليا وترك ليا وما عندناش وما نديروش ما فعلاش ما تركوش هادي وهادي وداك قيل وقال وما قال وقيل. فلا اله الا الله محمد رسول الله. وانا كتبقى فيا كنقول ما عندهاش مسكينه، راجلها ما على قد الحال، هي ما خداماش، ولادها كيقراو في الدولة وهادي. ف كنقول ماشي مشكل. كتجي تشكى عليا، انا حليت لها قلبي، عاودت لها عليا، عاودت لها على راجلي، على والديا. فكتعرفوا حنا ملي كنلقاو شي واحد كنجمعو معاه فصافي كنجمعو معاه. ولكن هي فيها واحد القاعدة، 1 2 3 دق دق. نعم خاصني واحد شوية الخزو، خاصني واحد شوية المطيشه، عافاك عافاك واش عندك شي طرف اللحم حتى نرجعو ليك؟ ويلا انا ما خلى ليا والو اليوم، بغيت نوكل وليداتي وما لقيتش. عندك شي حفينة د الروز؟ عندك شي حفينة العدس؟ عندك شي هادي؟ عندك شي ديك؟ فكل نهار الا ما طلبتش من عندي شي حاجة كتطلب من عندي 4 الحوايج في النهار. خاصني هادي، خاصني ديك، خاصني هادي، خاصني ديك. وماشي دوك الحوايج اللي كيطلبوا، راه شي حوايج كبار. عاوتاني هي يا هادي زوينة عندك انا ما عنديش. فانا في واحد القاعدة ملي كيقول لي واحد زوينة الحاجة كنعطيها ليه، بين قوسين تعرف هي القاعدة كيقول لي عندي زوينة عندك، كنقول ليه هاك خذها. مشكل. ولا تطلب الماعن ولا تطلب الحوايج. بعد مرات انا الحاجة نقولها صافي اخر خديها، وليت نعطيها مانطا، مرة نعطيها يزار، مرة نعطيها طبسيل، مرة جيت تاخذ هادي، مرة جيت تاخذ ديك. وهي سارحاني سارحاني ولقاتني حماره بالودنين. وسرحاني سرحاني كنقول ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل. تشدني بالتحتات وتعاود لي على هذا وتعاود لي على داك وتعاود لي على هذا، دايرة فحال ديك عايشه اخبار السوق. ايوا بيني وبينكم دارت لي supermarché، عوض ما تنزل الحانوت تقدم منه كطلع ديانا، بغيت الحليب، بغيت البيض، بغيت هادي، بغيت ديك، بغيت ندير لهادي لوليداتي ولكن ما عنديش هادي، عافاك عطيني هادي. هادشي اللي كاين. قلت ماشي مشكل، خير في المساعدة، ولا عندك الحاجة غنعطيها، وبنادم ما كياكل غير اللي مكتبه ليه، ماشي مشكل، الحمد لله والشكر لله، كبرنا قلبنا عامر. ولكن زعمت عليا زعامه خايبة، ولات كتقول لي عافاك انت عندك الماكينة اوتوماتيك وانا عندي هذيك الماكينة العادية، كنتكرفص ملي كنصبن، واش نجي نصبن عندك؟ ولات كل يومين تطلع لي كركور ديال الصابون وتقول لي عافاك صبنيهم لي، دوريهم لي عندك في الماكينة. اويلي هادي تا الزعامه، الحوايج مخلطين، ديال راجلها مع ديالها مع ديال ولادها، وعندها 4 الولاد تبارك الله، وها البوال، ها ريحه البول، ها ريحه هادي، ها ريحه لا اله الا الله محمد رسول الله. وما كتحشم ما كترمش، وماشي هي تشدهم بيدها وديرهم، قلت لها كي ديريهم ديرهم في الماكينة، انت تعرفي ماكينتك. نعم اختي، كاع هادشي شركناه، راه حنا غا جيران، راه ما بيناتنا سنين ومينين. وصلت الزعامه بيها ولات كتدخل تبقى الدار تقول يا هادي ماني ما انت شريتيها، شريتي هادي من ورايا، هادي باقا جديدة، وعطيها لي عافاك، وهادي وديك. اويلي لدرجة انها ولات كدي تمشي حتى لافابو فين حاطه الماء اللي باقي ما مغسولينش، وكتقول اش كليتو كليتو وعلاش ما دوقتينيش، ماشي حشومه عليك. ويلي بحال خلاها ليا العام ما عرفت اللي ما عندو سميه، والداها على العقر ولا ما عرفت شنو، ولا ما فهمتش هي البكرة عندي ولا ما عرفت. ايوا زعما عاوتاني زعما خياب، ولات كتقول لي ما نطيبوش شي شهيوه مجموعين، خلي منها ليكم نتوما ونهبط منها راجلي وليداتي. وانا كنقول لها لا، كتقول لي لا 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 نطيبوها، ولات كتدبسني، ويا ريت كون كانت هي كطيبها. المقادير من عندي، كلشي من عندي، او كنطيبها انا اللي يلاه جاية من الخدمة وباغا نرتاح وباغا نسمع، ما عندي لا عيل لا تيل، خلاو المصريين كنصدق مطيبه ليها وراجلها وراجلي وولادنا لولادها، اما انا ما عندي ولاد هاد الساعة. ايوا تهبط هي حقها وتخلي لي انا وراجلي حقنا. قلت لكم خلاها ليا العام الكحل، ملي نقول لها لا بلاش وهادي وهادي تلصقني، تبقى لاصقاني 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 لاصقاني، كلصقت العمى في الظلمة حتى كنديرو، كتخلي لي كركور ديال الماعن انا اللي كنغسلو، تهبط غير داك الطبيصيل، ويا ريت كتجيب فيه شي حاجة ولا بعد ما كتجيبوش كاع نهائيا، ما كنعاودش نشوف هذاك الطبسيل نهائيا. دارتها ليا شي 4 المرات، ومن بعد وليت كنرفض رفض مقاطع، كنقول لا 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 اختي انا ما فياش اللي طيب دابا، لا لا اختي طيبي في دارك وخليني نطيب انا في داري، انا راجلي ما كيبغي كاع يتعشى اصلا، ولا كندير سبب شي حاجة ولا اوهوي اوهوي اوهوي. وملي انا كنرفض داك الرفض القاطع ديالي وكنقول لها لا، كتقلق وبدات تنفخ، اوف مول الشي وضاع عليه، وانا عييت من هذاك الشي ديالها. ومع ذلك كنسامح وكنعاود نحل بابي وعادي وكل شيء، وكتلقى لي منين تدخلني من الجنب تحتاتها وهاد الجماعة وداك التسعلفين ديالها، ولا اله الا الله محمد رسول الله. راه هادشي كامل اللي قلت لكم كوم، واللي جايكم تاني باش وليت كنرد البال، راه شي حاجة catastrophique. السيدة مزوجه بولادها بدارها، وراك صحاب ما فحالهمش مساكن وما عندهمش الساعة، راه راجلها هذيك الدار ديك l'appartement ديالو، انا اللي كاريه مسكينه انا وراجلي ديالو، كل واحد خيرو في دارو مخبيه، وانا كطلع تنوز عليا. ومع ذلك قلت ماشي مشكل، c'est pas grave، ولكن باش نشوفها مرا مزوجه وحاطه عينه على راجلي، هذا stage الوحش ووحش نيت. رديت البال السيدة كدور ليا بالراجل، كتشوف ليا السلام كي داير لاباس، والنبره ديال الصوت ديالها كتبدل، كتولي ما عرفت كيفاش دايرة في داكشي الصوت الشتوي ديال ديك ياسمين عز ديال المصريين بحال هكاك، و لاباس كيدير مع الخدمة. وراجلي اصلا انا ما كيحملهاش اصلا، كيشوفها دخلت عندي هو كيخرج الا كان في الدار، كيقول لي ديك خيتي راه كت profiter فيك. كنقول ليه ماشي مشكل وهكا، واش انني بديت كنحس بها نيت بصح راه كت profiter فيا، عرفتي؟ وما كيحملش فيها الشعره، وكيشوفها ما كيطلعها ما كيهبطها، ما كيجاوبهاش حتى الجواب. كنتي تقول لي مال راجلك ما كيقولش لي السلام ملي كيشوفني، ما راجلك ما كيدويش معايا، زعما حنا راه ما مصرفينش القليل. نقول لها راجلي هكاك داير، وانت مصرفه معايا انا، اش مصرفه مع راجلي؟ كتعرفيني انا، اش كتعرفي راجلي؟ وهي كتبقى وبعد ما تجي تقول لي وسعداتك براجلك، خدام خدمة من داك الشرفيه، ماشي فحال راجلي انا، ما يهش ما ينش ما يفعل ما يترك. ويلي يا اختي راجلك كامل الرجولة على مزيناتو، وهادي اش كيلبس زوين فحال راجلي انا كيخرج قال لي كان او سعداتك بيه. كتبقى تقول لي الهضرة وانا كنت ما كندي ما كنجيب في الاول. عاوتاني ولات كتقول لي عرفتي كون تبادلت انا وياك، عطيتك هذاك اللي عندي وعطيتيني راجلك. وانا كنت كنبدا نضحك كنقول ويلي كون هادو ولا شتا راجلي، واش هاد الهضرة؟ هي راه كتقولها من صميم الصميم، وانا كنتسحابها غير كتمرقن. حياني ما كاين لا تمرقين لا والو، راه كل اناء بما فيه ينضح. وانايا دايرة بحال لبيله بهب الله وحله فمي. وزيد عليها النقطة اللي فويضت الكاس نهائيا، ان السيدة دخلت عندي تصبن، دخلت لهداك la terrasse اللي عندي حاطه فيه ماكينة الصابون كتصبن شوية، تبعتني للكوزينه وهي تقول لي شافت واحد l'appareil شريتها جديدة، هي تقول لي وانا هادي شنو هي هادي دايرة فحال الروبو هادي. بديت كنشرح لها انا من نيتي راه كدير هكا، راه ديال كتشطب راسها وبعد ما كتمسح وسميتو راه كتحكمي فيها والتخربيق. وبديت كنشرح لها وشرح لها شرح لها وانا على نيتي، وهي تقول لي ايه والزهر لمن عطاه سيدي ربي، ايوا انت ما بقيتي ديري والو، اذا ولي كلشي عندك les machines، ها اللي تشطب، ها اللي تعجن، ها اللي تجفف، ها اللي دير، ها اللي دير. ايوا انت اش كديري؟ كديري حتى زتا. ايوا اللي عندهم السعد مع الرجالة واللي عندهم السعد مع هكا كتهضر ليا في وجهي. نشوف نقول لها انت كيفاش كتقولي لي هاد الهضرة؟ راه شاريه فلوسي، راني خدامه زعما، وربي راه كيبغي تبان النعمة ديالته على العبد ديالو. واش انا نشدهم ونكنزهم؟ حتى انا كنبغي نشري ليا حاجة، نشري ليا كسيوه، نشري ليا هادي، نشري شي حاجة تعاونني في الدار. فعادي راه ما عنديش الوقت انا بزاف اللي غادي نبرك ونبرك نفرك ونبرك الحوك ونبرك نغسل الماعن ونبرك ندير. فشاريه الماكينة ديال الماعن باش تغسل ليا الماعن، نغسل فيها الماعن حيت انا ما عنديش الوقت. شاريه هادي كتشطب حيت انا ما عنديش الوقت. شريت هذيك العجانه حيت انا ما عنديش الوقت. وهذا الشيء كيدير وهذا الشيء زعما راني خدامه وراجلي خدام ومعاونين على الزمان، يعني عادي. فتما بحال بان لي الحقد اللي فيها لداخل اللي كتقول بحال كدير ديك اللعيبة ديال ايوا اللي كيعطي الفول اللي معدود راس، ايوا بحال هادي، بحال قالت لي هكا زعما سعداتك انت داك راجلك متول ومقاد ومصوب وهادي وكيخليك تشري هادي وتشري هادي وتفعلي هادي وتركي هادي، وانا ما عندي سعد. اوه لا حقد ولا سم. صافي من تما عرفتي خرجت ليا من قلبي. كيفاش انت كترتاحي وانا كنتكرفس ونتمرمد؟ ياك اختي انت بغيتيني انا نتكرفس معاك ونتمرمد، وسيري تمرمدي عليهم وخدمي عليهم وضربي السرويه. عيب عليك شي واحد الا قال لك شي حاجة. داك النهار بديت كنرجع السينته حيت انا ديك السيدة ما كتحملنيش وغا كت profiter فيا بصح كما كيقول لي راجلي، وهادشي كامل اللي كانت كدير راه بصح، وداك الشيء كله راه غير ماشي توهمات مني، وهادشي راه كاين، وبارك ما تبعاك الحماره وحاله فمي. فقررت نبدا نسد عليها بشوية بشوية. السيدة غير كتسمع الطوموبيل ديال راجلي هبطات، حيت هو كيجيبني من الخدمة كنجي وانا وياه، كتجي تدق عليا طق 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 طق، لاباس هادي لدرجة انها بعض المرات ولات كتجي تخلي عندي ولدها صغير ملي كتكون خارجه لشي بلاصة. فانا ملي ما كنكونش مساليه بحكم بدا ندخل الكوزينة وهادي كنعطيه للراجل كنقول ليه لعب مع هذا بما جات مو انا ندخل سميتو. فالسيده ملي كنرجع لها ولدها كتقول لي في ريحه راجلك، ريحه راجلك زوينة. هادشي السيدة راه مزوجه، هادشي صافي كملت ليا اللي بقى. دري صغيور تتشمشمي فيه حيت كان هازو راجلي. ويني راك ما تسوي ما تصلاحي وانتي كبر من راجلي تاعيتي. عرفتو كانت مداخله معايا، داخله لي واحد الدرجة، داخله معايا جنب. صافي وليت كنميك عليها، كنطلع نتسلت، عاوتاني كتصوني عليا. قلت ليها كتصوني عليا تصوني عليا، عاودت عيطت لي في التليفون قالت لي حلي الباب. قلت لها عيانه ومدقدقه ومريضه وجاية من الخدمة وصايمه وما قاداش نوض من فراشي، انا راه ناعسه، داكشي ما حليتش عليك الباب. خليتها ساعة اخرى وجي عندي، انا راه ما قاداش نوض من فراشي. وهي تقول لي اويلي على صايمه، ياك دابا خصها تكون السيدة ولا كتعرفني امتى خصها تكون في الدورة الشهرية لهاد الدرجة. صدمتني انها شاده ليا الحساب. يلا وانا راني حامله ديك الساعة، انا ما صايمه ما والو، ولكن انا حملت وما بغيتش نقولها ليها حيت غتبدا ثاني داخله معايا مجانبه، يا حملتي واخا هي عندها 4. ف انا ما بغيتش نحل عليها، قلت لها هكاك. بقيت السيدة كتحسب ليا كره دايرة لي calculatrice ما حاسباش راسها، وانا نقول لها لا لا راه فاتني، راه سالات شحال هادي بحال هكا. وزدت قطعت عليها التليفون وحسيت براسي جاني واحد الوحم صعيب بزاف بزاف. فقررت نمشي نجلس عند ماما. جلست عندها شهر، والسيدة كل نهار كتصوني وتعاود تصوني وتعاود وما كنجاوبهاش، تصوني وتعاود وما كنجاوبهاش، تصوني وتعاود وما كنجاوبهاش. ودابا انا خصني نرجع لخدمتي حيت كنت شاده دايرة maladie، خصني نرجع لخدمتي وخصني نرجع لداري. المشكلة بغيت نتهنى منها باي طريقه وما كنتهناش منها. ما بغيتش نخرج العيب، ما بغيتش نبان خايبة، ما بغيتش نبان هكا، وبغيت نسل الشوكة بلا دم. دابا هي راه غادي تسمع الطوموبيله ديال راجلي جا، غادي تخرج طلع وجهها واش انا كاينه في الطوموبيل ولا ما كايناش. ملي غيرجع غتقول لي فين كنتي وعلاش جلستي عند امك شهر واش كديري، وانا ما بغيتش ندخل معاها كاع في التفاصيل وما عرفتش شنو ندير. وعوك الحق من هاد السيدة قتلتني صحتي، ما بقيتش حاملاها كاع كاع كاع. شتي اللي ما كيكونش معاك من القلب للقلب ويكون معاك حيت كيبغيك وكيحترمك وكل حب متبادل والجرأة متبادلة والاهتمام متبادل والمحبة ما كاينلاش. واش وحده psychopathe؟ انا جارتي psychopathe، وكنظن انا ملي كنعاود ليه ولات تقول لي وكاين بحال هذاك النوع وهذاك النوع خصو غير نخال، وهادي راه كنخلاتها كنعيط تقدق عليا تصوني ليا في التليفون تقول انا السيدة كنت واخداها. اويلي شد الشي. فانا محتاجه الحل، اعكعوك عباد الله، محتاجه حل. اشنو ندير مع هاد السيدة؟ واش نطلق عليها راجلي يدور فيها شي دوره شيطانية تبعد مني، وانا خفتو نقول لها شي كلمة وتنوض تحيح في ديك العمارة، وانا دابا ما عنديش الامكانيات وما عنديش الكانه اصلا باش نتحول من تماكين، حيت engagée déjà في الكرا و engagée على ديك البلاصة قريبه لينا الخدمة انا وراجلي وشحال من حاجة، يعني ما نقدرش نبدل السكنة ديالي، وفي نفس الوقت ما بغيتش نتشوه تما، وفي نفس الوقت بغيت نسل الشوكة بلا دم. اشنو ممكن ندير؟ عباد الله عتقوني. هذه صرختي. كانت هذه قصتنا اليوم، كنتمنى تكون نالت اعجابكم. قولوا لي في الكومنتات اشنو ممكن دير هاد السيدة باش تنصحوها. انا في رايي كبرات صغار. او ما تنساوش راكم في البالي لو وصلتوا لهنا خليو لي غزاله في ال commentaire. bye bye.